السلام عليكم خوتي خواتاتي، انتم محبين اساس ثقة ومتابعين اساس ثقة. دائما عودناكم بجديد. اليوم جبنا لكم صالون 7 places اللي سميناه XS من نوع رفيع. ال matelas تاعو toujours عند اساس ثقة تلقاوها مخدومة بال D30. La garantie عند اساس ثقة كاينه. La finition خوتي ما نحكيلكمش، anti-tache. هذا الصالون خدمنا فيه deux couleurs، jaune بال marron. وكما عودنا المشاهدين تاعنا والطلبيه تاعهم، انا درنا لكم واش حبوا نتوما. هاي اختي خواتاتي، درنا لكم نتوما كيما تحبوا. هاي كيما قلتوا لنا كيما خدمنا لكم. شوفوا la finition خوتي كيما تشوفوها من الداخل، من برا، من الداخل. هاي ال coussin تاعو مخدومة بال anti-tache. درنا لها مخده jaune وصغيره marron بال jaune، فيها deux couleurs، حاجة من نوع رفيع. خاوتي واش نقول لكم، toujours اثاث ثقة كيما عودتكم. درنا لها اللي فيه بال hêtre، الداخل بال plein، وال matelas toujours بال D30. خاوتي خواتاتي، السعر تاع هذا الصالون درناه ب 12 مليون و800 برك. واش نقول لكم خاوتي، دائما اثاث ثقة نجيب لكم جديد. واش نقول لكم خاوتي، تبعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.